مات الزميل. في حادثة النهاردة مات لي زميل محروق في بص. ما ماتش النهاردة، مات من زمان. مات يوم ما اتخانقنا وسيبنا الزميل، سيبناه لوحده يواجه مصير، لا أجر شايله ولا تأمين، لا معاش يعيش ولا ضمير. أصل اتخانقنا وما كان في وقت نبني ونصلح ونشيل زميل. عقوده عدت عشرات سنين، ما قدرنا نبني وما كان في وقت. كانت السياحة شغالة حلو وما دار في بالنا نهتم جد. الأشياء معدن وكله بون، وليه نفكر في بكرة صعب؟ خليها ماشية والبكرة حل. ومات الزميل وبدل الزميل 1000 زميل، وفي كل مرة الحل ظرف. جمع يا ولدي لأجل الزميل، لا أجر شايله ولا تأمين، لا معاش يعيش ولا ضمير. أصل اتخانقنا، أصل اتشغلنا، أصل نسينا نحسب لبكرة، وجالنا بكرة ومات الزميل. في كرسي بس ملوش تأمين، كرسي وحيد ملوش تأمين. مات فيه زميل، مش أول زميل ولا آخر زميل. بكرة في زيه زمايل كتير. لا مش بفول ولا برجم بغيب، لكن حقيقة لكل بصير. أصل اتلخمنا، أصل اتشغلنا، أصل اتخانقنا، أصل نسينا عشرات السنين نحسب حساب لموت الزميل.